راحوا في شربة قصب مش في شربة مية المرة دي. إصابة 3 فتيات بالتسمم بسبب عصير في أبو النمرس. ألقت قوات أمن أبو النمرس القبض على صاحب محل عصير بقرية شبرمنت متهم بالتسبب في إصابة 3 فتيات بالتسمم عقب تناولهن مشروب عصير القصب. وتواصل قوات المباحث مع إدارة التموين فحص ومعاينة عصير القصب الموجود لدى المحل ومصادرة عينة القصب المستخدم والأدوات المستخدمة في عملية العصر للوقوف على الأسباب التي ترتب عليها حدوث حالة تسمم للمصابين. في سياق آخر، في واقع أثرت دهشة العديد من الطلاب والعاملين بجامعة القاهرة، تمكنت الأجهزة الأمنية المعنية بالحرم الجامعي من ضبط شاب أثناء تردده المتكرر على الحرم بحوزته شهادة تخرج مزورة صادرة عن كلية التربية بجامعة القاهرة، وتبين أنها تحمل ختم الجمهورية في محاولة منه لتمريرها كوثيقة رسمية. البداية كانت بورود بلاغ إلى اللواء محمد الشرقاوي مدير الإدارة العامة للمباحث يفيد بوجود شاب مشتبه به يتردد على الجامعة بشكل مثير للشبهات. تحركت الفرق الأمنية بسرعة بقيادة المقدم هشام فتحي رئيس مباحث قسم شرطة الجيزة، حيث تم ضبط الشاب الذي كان يحاول الترويج لشهادته المزورة داخل الحرم الجامعي. وخلال التحقيقات الأولية أقر المتهم بأن الشهادة مزورة وأنه دفع مبلغا قدره 40,000 جنيه لعامل بجامعة أسيوط من أجل تجهيز الشهادة المزورة وتسليمها له، ولجأ إلى تلك الحيلة لاعتقاده بأنه ستمنحه فرصة عمل أو ميزة غير مستحقة. المثير في الواقع لم يتوقف عند اكتشاف التزوير فقط، بل تصاعد الموقف بشكل درامي حينما تم استدعاء المتهم إلى الشؤون القانونية بجامعة القاهرة، حيث حاول الهروب من المأزق بتمزيق الشهادة المزورة واختطافها من أيدي المسؤولين، ثم قام بابتلاع جزء منها في محاولة يائسة للتخلص من الدليل. وعلى الفور الأجهزة الأمنية استطاعت السيطرة عليه والتحفظ على باقي أجزاء الشهادة الممزقة، وقد تم تحرير محضر رسمي بالواقع. وأمرت النيابة العامة بحبس المتهم لمدة 4 أيام على ذمة التحقيقات لكشف تفاصيل إضافية حول تورط أطراف أخرى في عملية التزوير.